اليوم عيد الأم، وإن شاء الله كل عام وأمهاتنا بألف ألف خير. والله هيك ولادي احتفلوا فيني، وحبيت فرجيكم من الصبح كيف نتالي جابت لي فنجان القهوة، وجوجو جايبت لي باقة ورد، وعم يقولوا لي ماما انت ارتاحي ونحن رح ننظف البيت. طار عقلي وانبسطت، بس تذكرت انه امي نحن وصغار كانت تعطينا ايدها مشان تقلنا الله يرضى عليكم، ونحن نبوس ايدها ونحطها على راسنا. واجا دور جوجو، بس ما مسكت ايدي بضلت تبوسها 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 لحتى انا بسلا ايدها وقلها خلص جوجو الله يرضى عليكي. شربت قهوتي ولقيت الجو شو حلو. صحيح البيت منكوت، بس نتالي وجوليا الله يرضى عليهم ساعدوني. وانا امبارح شفتهم كانوا نتالي وجوليا كتير مشغولين وقاعدين بالمطبخ هنن واختي علا، وعم يحضروا شغلات ويقولوا لي خليكي بغرفتك وديري بالك على علي ولا تجي على المطبخ. ومثل ما لكم شايفين المطبخ اليوم قايم قاعد كتير في جلي وكتير في شغلات، بس جوجو الله يرضى عليها قالت انه هي رح تضبهم، ونتالي كمان قالت انه هي رح تضب البيت. اكتبوا لي بالتعليقات شو عملتوا لأمكم. اليوم عيد الأم، وولادي قرروا انه يخلوني اطلع مشوار انبسط فيه لحالي. شو رأيكم؟ اطلع ولا ما اطلع؟ بس بما انه الاولاد عم يتقاتلوا بطلت اطلع. كنت ضلوا تتقاتلوا يا اولاد؟ لا. اكيد؟ اكيد. يعني روحوا اترككم؟ ايه. روحوا اترككم. شو رأيكم انتو؟ يلا بما انه اليوم عيد الام رح احمل حالي وروح اتمشى شوي، اعطي وقت لحالي، الي انا لحالي. okay؟ لا امي. Surprise. شو هو ال surprise؟ ما بتحسي تقولي لي؟ وانت علي؟ لا. بدك تعمل لي هدية؟ لا. تعمل لي حفلة؟ لا. No، علي ما بده يعمل لي شيء. ونتالي؟ لا تتقاتلي مع اخواتك نتالي، انت الكبيرة، بتديري بالك على اخواتك، okay؟ Okay. ما بدي اشوفك زعلانة ومتقاتلة انت وياهم. Okay. اذا تقاتلوا جوليا وعلي، لا. نتالي هي بتصلح بيناتكم. الله يخلي عليكي بنت قلبي انت، بوسي ايد امك اليوم عيد الام. كمان بوسي ايد امك اليوم عيد الام، برافو. انت علي بوس ايد امك اليوم عيد الام، على راسك حطها، برافو. انت كمان جوجو، الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي ويحن عليكي ويخلي لي اياكي يا رب. يلا امي انا رايحة، لا تتقاتلوا. Okay؟ Bye ماما. Bye. ديروا بالكم على حالكم، okay؟ ديري بالك على علي. Okay؟ يلا bye. Okay bye. انت كمان bye يا عمري، bye. والله مثل ما شفتوا تركت اولادي بامان رب العالمين واختي معهم، وطلعت انا وجوزي نتمشى شوي ونغير جو ونشرب فنجان قهوة على رواق، وهيك استمتع بنهاري. وقت رجعت حبيت صور قبل ما افوت على البيت وفرجيكم يا ترى وقت حافتح الباب رح يكون في مفاجأة بانتظاري. بصراحة أنا كثير كثير متحمسة ومالي عرفانة يا ترى شو مستنيني. الله يخلي لي أولادي وأختي كمان بوجوده. أهلين علي. شكرا. Wow شكرا يا توتة ويا جوجو ويا علي. والله شكل الهدية كتير كتير حلوة، هالشنتاية بتاخد العقل. فتحت لتشوف شو في جواتها وإذا جايبين لي فستانين. أول واحد لونه أحمر، من اللون يلي أنا قلبي بحبه، أنا هيك بحب الفساتين يكون لونها أحمر وطويل وسادة وساتان كمان، يا سلام ما أحلاها. وعليها سنسال مثل ما لكم شايفين لولو. أما الفستان الثاني فكان جلد النمر، كمان حلو بس مو خرج برات البيت، بس جوات البيت، بس كمان كتير حبيته. وجوليا جايبت لي هذا الكتاب، قال مشان صير اقرا قصص رومانسية، بتعرفني اما رومانسية وشاعرية. وهي من علوشة، شوفوا علوشة شو بيقول لي، ماما افتحي شوفي شو مكتوب. هي من علي. This says Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. هي من جولي. This is a card. One, also a card. Julie's got a same like mine. Wow. Oh. Mama's Day. Again? شو حلوين. وهي الشنتاية كتير كتير حلوة. This is a new. Wow. وبلش التحضير للحفلة، صاروا نتالي وجوليا يقولوا لي عدي انتي ارتاحي ونحن رح نحضر السفرة. والله جايبين هالبطاطا المقلية عاملين هالبيتزا، بيتزا بأنواعها، يعني جبنة مارغريتا وفي منها بال chicken. حطيهم بالنص، ليش عم تحطوا على جاي يسحبوا ياكلوا. وقالب الكيك كان بياخذ العقل. يسلموا ايديكي يا اختي يا علا، الله يحن عليكي يا رب ويرضى عليكي انت وبناتك. المهم شايفين هي السفرة كمان نتالي وجوليا كتير اشتغلوا فيها، اشتغلوا وهي الكريم الكراميل يلي عملته نتالي كان كتير طعمته طيبة عن جد. وصحن التبولة من تحت ايدين اختي علا. وقررت لعبهم لعبة كتير مشهورة صايرة على التيك توك، يلي بتقلب معه قنينة المي بياخد أول قطعة. وربحت نتالي أول جولة. دور جوليا. دورك جوجو، بس مرتين محاولة. خلص دور اللي بعد. 1 2 3. لا غلط. 2 3. معك مرتين. آسفين. بسم الله بسم الله بسم الله. اللي بعده أنا لازم يكون دوري. يلا خلصي تعي. ميرسي. يلا الله. okay دوري. يلا يلا دورك جوجو. جوجو ما أكلت لسه ولا أنا أكلت. يي آسفين جوليا. 1. شوفوا الذكاء، شوفوا التكتيك. حاجة قومي. آخر مرة. ما بصير. قومي ما بصير الحال. دورك ماما مرة ثانية. يلا. 1 2 3. 1 2 3. لا لا. 2 3. ركزي جوجو. جوليا ركزي.